رقية المعدة. هذه رقية عظيمة نافعة جدا لمشاكل المعدة والبطن والأمعاء والاثني عشري والمستقيم واسترجاع المريء والقولون. بإذن الله عز وجل ستشعرون براحة وشفاء هذه المشاكل في البطن والمعدة والأمعاء. ركزوا في سماع هذه الرقية وأمنوا على الدعوات وشاركوها مع الأصدقاء والأهل بإذن الله عز وجل. من عنده هذه المشاكل سيجد راحة وشفاء لهذه المشاكل في المعدة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله أرقي البطن مما فيها. بسم الله أرقي البطن والمعدة والأمعاء والاثني عشري والمستقيم. بسم الله أرقي البطن. بسم الله أرقي البطن. بسم الله أرقي المعدة. بسم الله أرقي البدن من القولون. بسم الله أرقي البدن من مشاكل المعدة وآلام المعدة. بسم الله أرقي البدن من مشاكل المستقيم والاثني عشري واسترجاع المريء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. فيه شفاء للناس. فيه شفاء للناس. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. اللهم يا شافي اللهم اشف المعدة والبطن والأمعاء. اللهم يا شافي اللهم اشف البدن من القولون. اللهم اشف البدن من استرجاع المريء. اللهم اشف البطن من آلام البطن. اللهم اشف المعدة. اللهم اشف المعدة. اللهم أنزل شفاءك على المعدة. اللهم اشف الأمعاء مما فيها. اللهم اشف الأمعاء مما فيها. اللهم اشف البدن والبطن والمعدة والأمعاء. اللهم اشف البطن والأمعاء. اللهم اشف المعدة مما فيها من أسحار وتأثير العين والحسد. اللهم اشف البدن والبطن والأمعاء والمعدة من تأثير الأسحار المأكولة والمشروبة. اللهم اشف البطن والمعدة والأمعاء من تأثير العين والحسد يا حي يا قيوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور،